لا تتمرض يا قلب أرجوك وانسى أيامك السودة، ترى الدنيا بعدها بخير، رحمة الله موجودة، وأكيد الموت أصعب شيء وكله راحة شوية. ما أضعف وطخ الراس ما دام النفس بيه. الخسارة الأولى هم مرات دافع خاطر تكمل، وإذا كل من خسر ويموت أكيد التاجر يعزل. باكر عقبه الله يجوز على أكبر ناسه يفرضني، ليش أهتم وأسد الباب؟ أكو الله اللي يعوضني، وما لوم اللي يروح يروح، ما لوم اللي يروح يروح، وأودعه وكل شي ما أقول له، واللي يسألني أقول له بخير، رجعت فارغة السلة، وما أقول الذنب ذنبه ولا أنتقد حريته، ويجوز أنا بيه الصوج ما فهمتني شخصيته.